قال الله عز وجل وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة. إذا فرعون ومن قبله مثلا من الأمم نوح وغيرهم من التي كفرت بماذا برسلها، وكذلك المؤتفكات كذبت طبعا وكذبت. فما هي المؤتفكات؟ فقيل المؤتفكات هي قرى قوم لوط. طبعا لماذا سميت المؤتفكات؟ سميت التسمية طبعا الاتكاف في اللغة والقلب، يعني تقلب الشيء عن حقيقته، فبعد ما كان كلام صدق تقلبه فيصبح كذب. وذكر الله عز وجل إن الذين جاءوا بالإفك وهو أشد أنواع الكذب، يعني قلبوا عندما اتهموا سيدتنا عائشة رضي الله عنها المبرأة، فاتهمهم عبد الله بن أبي بماذا؟ بصفوان بن معطل. فماذا؟ فانتشرت هذه الوشاية وكذا فسميت إفك. فهنا قال الاتفاك في اللغة بالقلب. فقد قلب الله قرى قوم لوط لما عصوا فجعل عاليها سافلها. قال والمؤتفكة أهوى. المؤتفكة أي قرى قوم لوط هذه المنقلبة، أهوى أي أسقطها إلى الأرض بعد أن رفعها إلى جبريل عليه السلام إلى السماء، أسقطها إلى الأرض. قال الله عز وجل كذلك فإذا هي تلقف ما يأفكون. عصا موسى التي هي المعجزة الكبيرة، وإذا بالسحر يلقون هذه الحبال، وبعضهم قال أن فيها الزئبق وكانت تتحرك وتمشي هذه الحبال. فإذا بموسى عليه السلام يلقي عصاه فإذا يتلقف، وفي قراءة أخرى تلقف ماذا؟ ما يأفكون، أي ما تأخذ ما كان في هذه الصورة من إيهام وخداع للناس أنها عبارة عن حيات وليست حيات، وإنما هي عبارة عن حبال مليئة بزئبق. قال هنا قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا أي جئتنا لتأفكنا أي تصرفنا ماذا عن آلهتنا أو الأكفار قريش فأتنا بما تعدنا وإن كنتم من الصادقين. قال يطلق على الكذب والكفار بشكل عموم. قال يطلق على الكذب إفك، لأنه ماذا؟ قلب للحق بالباطل.